في هذا المقطع راح تتعلم كيف تجيب أي مؤثر صوتي تبيه ومن وين المواقع اللي تجيبها وملف فيه كامل مؤثرات صوتية اللي تبيها. نبدأ شرحنا يا عيال. أول شيء عندكم الملف ذا بخليه لكم في الوصف، فيه مؤثرات صوتية كثيرة بشرحها لكم على السريع عشان تعرفون تنظيم حقها كيف. هنا عندكم الوش حق 0 و1، هذه حق مثلا حق الزوم كذا سلايد يمين، هذه الأفضل هذول اثنين. في عندكم وش هذه حق مثلا سريعة كذا كويك، أعطيكم مثال. تشوفون هذه حق الريح كذا كأنها ريح، زي اللي سويتها بوريك. سويتها في مقطع ما أدري راسله لكم في التليجرام أتوقع، كذا يعني حق غيوم وكذا. هذه صغيرة تشوفون، يعني انتقال سريع. وفي عندكم الرايزر اللي تجي في بداية في بداية الفيديو عشان تشد الانتباه، هذا مثال عليه كذا. في عندكم كثير هنا. وفي عندكم كاميرا، هذه حق صوت الكاميرا، الكيبورد حق الكتابة، ماوس كليك، جير هذه بوريكم إياها. تبدأ كذا بعدين وش، أي زي كذا. عندكم سلايد زي حق شو اسمه، حق شفرة كذا أو شو اسمها، أي هذه في أشياء ملخبطة زي الهيت اللي هو زي الصدمة كذا. أوريكم هذا حق مثل مؤقت كذا حق ساعة أو شي زي كذا. تشوفون هذا حق الورق، تايب رايتر حق الكتابة، بيبر ساوند أصوات الورق، جليتش اللي هي حق الاختفاء وذي الأشياء. هذه لا تدخلونها، ترى إذا دخلتوا إذنك بتنفقع. فيها أصوات قديمة حق التيك توك ديك القديمة. المهم هذه فيها زي كذا بوريكم، ما أقدر أشرح لكم الصوت. داتا هذه تحتاجونها مثلا بش اسمه الفيديوهات الجديدة وكذا. مثلا كاونتر، تعرفون الأرقام تبدأ تتصاعد كذا، هذه تيجي معها. وتقدرون تسوونها لأشياء ثانية. عندكم جيم ساوند حق الألعاب، تيجي كذا كليك فوز، مثلا تفوز في لعبة كذا، آه، تسوي كليك أشياء مرة. بعطيكم مثال، تشوفون زي كذا. كابشن ساوند هذه حق مثلا يوم تطلع الكتابة كذا، وأشياء حق كتابة يعني يوم تطلع زي البوب. لا هذا ما هذول الثلاثة ما لهم دخل. عاد تشوفون زي كذا كذا، هذه زي الصحيح أتوقع. إيه. الحين عندكم تكست ساوند، هذه مخليها لكم أنا حق شو اسمه، حق الكتابة اللي تطلع حرف حرف. في عندكم هذه مؤثرات صوتية جديدة، هذه أنا مخلي اختفاء ديجيتال، هذه يوم يبي يختفي شيء. هذه حق القزاز، هذه ما تحتاجونها يعني زلزال، وهذه أنا كنت محملها عشان أسوي فيها مقطع. في عندكم يو اي ساوند افكت، هذه زي حق التطبيقات وذي الاشياء، فيها اشياء مرة. شو اعطيكم مثال، تشوفون. وهذه مؤثرات كذا منوعة فيها اشياء مرة. فانت وش تسوي، اقعد تضغط حبة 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 كذا عشان شو اسمه تتذكر اماكنها، بعدين خلاص بتعتاد عليها. نروح للادوبي بريمير يا عيال، بنسوي ترى شو اسمه، بنسوي شرح على مقطعنا اللي هو هذا حق التري دي. فنبدأ شرحنا بسم الله. الترتيب حقي يا عيال مسويه كذا، تشوفون حاط الريل من هنا، وهنا شو اسمها ذي الإفكتات بصغرها شوي لأن ما نحتاجها تقريبا كثير. وهذا هو المقطع. أول شي يا عيال بوريكم كيف تسوون شو اسمها، كيف تسوون صدى صوت. Success. أول شي تجون الكليب حقكم، كليك يمين تلقون تشوفون enable، تلقون تحتها link. هذه سووها، هذه وش تسوي، تفصل لكم الصوت عن الفيديو عشان نسوي له صدى مثلا لجزء معين زي كذا. نبي مثلا هذا الجزء نسوي له صدى،
زي كذا. بوريكم الحين كيف تسوون صدى لأنكم تحتاجونها مرة. تجون ويندو، إذا أنت عندك فرنسي تلقاها فينتر كذا، المهم ويندو. بعدين بوريكم وين ننتظر. هذه أوديو تراك ميكسر، شغلها. تجي كذا أوديو تراك ميكسر وشغلها. هذه هي بتجيك كذا، بتكون كذا، فأنت تضغط ضغطة هنا تطلع لك حق اللي تسوي ريفيرب وذا. بحذفها عشان أسويها معكم من جديد. أول شيء هم يا عيال راح يعطونكم من A1 A2 A3 أو A4 أتوقع، هذه ما تطلعكم. فأنت يوم تسوي اللينك امسك المقطع كذا ونزله. تشوفون هو ينزل عند A8، أنت نزلها أكثر فبيفتح لك واحدة جديدة A9 كذا. افتح 3 أو 4 جديدة وخلها عشان نسوي فيها صوت. الحين نجي الأولى نخليها عادية حق الصوت العادي، الثانية نخليها حق المؤثرات الصوتية العادية، الثالثة نخليها حتى هي عادية، الرابعة والخامسة والسادسة نخليها فيها صدى. ليش؟ ممكن مثلا نبي نسوي صدى للصوت وفي نفس الوقت صدى للمؤثرات الصوتية لا أخ. فنجي هنا هذه الأولى الثانية الثالثة الرابعة، نسوي للرابعة. نضغط هنا، نجي ريفيرب ستوديو ريفيرب، بعدين ضغطتين هنا ارفع هذه وهذه وهذه شو اسمها حق الطول حق صدى. إذا تبيه يطول ولا على حسب، مرات إذا طول يخرب المقطع، على حسب. فأنت خلها، أنا أقول نخليها كذا أفضل. هي نحن ما نبي صدى، نبي على الأقل كذا صدى يعطي إفكت جميل. فخلاص نطلع الحين نمسكها كذا ونحطها في ذي، بعدين نحطها في ذي. يوم نضغط خلاص دي كلها صار فيها صدى، اللي هي أتوقع A4 A5 و A6. بنزل. Success doesn't come easy. It's تسمعون؟ taken by the one who truly deserves it. Every day you're faced with a choice, a simple decision, but it can. خلاص نرفعها هنا. راح نجي في عندنا حق الإفكتات، انتظروا هي مختفية. بقفلها، لا مو بذي، لا بقفل. انتظروا يا عيال، في حق الإفكتات اللي هي تطلع لك شو اسمها، بوريكم إياها. أتوقع هي تكون طالعة عندكم بس أنا مقفلهم أمس كلهم بالغلط. edit to tape effect control، هذه أتوقع هذه خلاص حق اللي تتحكم في الإفكت حقك، يعني يوم تضيف إفكت تتحكم فيه. هذه بنحطها من هنا. خلاص نيجي أول شي يا عيال نرفع صوت المقطع. تشوفون هذه قفلونها، هذه زي الكي فريم، فأنت قفلها، اضغط عليها ضغطة وارفع الصوت حقك، حطها مثلا 3 ديسيبل كده. Success doesn't come easy. خلاص الحين يا عيال بنشوف المؤثرات الصوتية اللي نبي نحطها. Success doesn't come. تشوفون هنا عندنا شو اسمها الكلمات تطلع كلمة كلمة. Success doesn't. فهذه الأصوات اللي تناسبها البوب، مثلا بوب أب، تناسبها زي بقول لكم ناسيها، بس أشياء كذا يعني تيجي فجأة تطلع. فأنت بعطيك طريقة ممكن حصرية، لا ما نقول حصرية، بس ممكن كثير ناس ما تعرفها، كيف تجيب المؤثر الصوتي اللي أنت تبيه. مثلا أنت الحين إيش دراك أن هذه بوب أب، ما تقدر تعرف، فبعلمك. تجي يا طويل العمر والسلامة شات جي بي تي، وش تقول له؟ أبي مؤثر صوتي. تقدر تقول له أنا ممنتج وكذا، بس المهم أبي اسم مؤثر صوتي، اسم مؤثر صوتي بالإنجليزي. بنحط مؤثرات صوتية، ما نبي واحد، مؤثرات صوتية بالإنجليزي. إيش اسمها لي نص، يطلع كذا كلمة كلمة مثلا. هو بيفهمك، أنت فضفض له هو بيفهمك. بيقول لك نص يظهر كلمة وورد باي وورد، فهذه تايب رايتر ساوند، يو اي كليك ساوند. تشوفون بيعطيك اشياء مرة جليتش. البوب تشوفون ويعطيك حتى وين تلاقيها، بس خليك منها أنا بوريك وين تلاقيها. شوف صوت مستقبلي يظهر الكلمات وأنها تكشف واحدة واحدة. مثلا بنحط هذا، أتوقع ممكن صعب تجيبه، بس بنشوف. زي أنا هذه محملها يو آي كليك ساوند، هذه وورد بوب أب اللي قلت لكم عليها تكست أبير ساوند، هذه تلقونها مرة. فأنت
وخلي لك المواقع اللي تطلع منها. في عندكم فري ساوند وفي عندكم هذا. الأفضل نصيحة اثبتوا على موقع أو موقعين، لا تكثرون. ليش؟ لأنه إذا صار عندك مواقع كثيرة بتصير تلخبط، بتصير تطول، تقعد في وقت تطول مرة عشان تحط المؤثرات. فبنحط مثلا هذا SSI intro logo. تشوفون بيعطيك شي مرة. هو اللي نحن نبي مثلا ذا الجزء بس اللي هو كذا. هو بيعطيك شي مرة، يعني مو لازم كلها تحطها، بس بنحط بوب اب عشان اوريكم. بوب اب ساوند، بنحط هنا بوب اب ساوند وبنشوف شو اسمه النتائج. تشوفون تشوفون هذه جامدة. لو تسرحها وتحط 2 منها والله تجي جام. بجربها. بنسوي داونلود على طول. تشوفون خلاص تجيك، بمسكها على طول. انتوا اكيد نظموا، انا ما ابي انظم الحين. Success doesn't come تشوفون عند الصوت هنا نكبر، هنا تطلع الكلمة. doesn't تشوفون والله جامدة يا عيال. نسوي لها نسخ، بس يبينا نحن كلمتين. فواحدة هنا فوش راح نسوي؟ نكبر. عشان تكبرون اقعد ضاغط الت وسكرول زي كذا. نصغر بدايتها وهنا نقربها شوي، نحطها تبدأ من هنا. doesn't والثانية نسوي لها نسخ، نجرب نحطها تبدأ من هنا ونشوف. Success doesn't come easy. تشوفون زي كذا. Success doesn't come easy. Success doesn't come easy. فأنت وش تسوي؟ بعطيكم تريكات عشان تسوونها للساوند افكت. تقدر تسرع. كيف تسرع؟ الاختصار كنترول ار. تبطئه ولا تسرع؟ مثلا بنحط 90. لا 90 كبرتها بالغلط. نسوي كنترول ار نحطه 120 يصير سريع. نحطه مثلا 140. بوريك تشوفون يتغير. Success يتغير حتى شو اسمه، ترى الصوت حقه يتغير. بعطيكم Success doesn't come easy. تشوفون زي كذا. بعطيكم افكتات تقدر تسويها مثلا عشان تنقص الحدة، عشان تزيد الحدة. في عندكم لو باس، هذا ينقص الحدة حق المؤثر الصوتي. بنحط هذا بعيد. Success doesn't بوريكم مثال. نضغط ضغط عليه. هذا لو نزود نحط 5. اتوقع ننقص مو نزود، توي اتذكر. اي 500. Success doesn't تشوفون يخف، يصير ياخذ الاصوات الخفيفة كذا. doesn't وفي عندكم الثاني اللي هو العكس، ينقص اتوقع الاصوات. بقول لكم والله مو متذكر اذا ينقص الاصوات الحادة او يقللها. اتوقع يقللها اللي هو مثلا بعطيكم مثال زي سلايس كذا تجي حادة. اذا حطيت عليها وزودت، يوم تزوده بيشيل شو اسمه، بيشيل هذيك الحدة اللي فوق مرة. فهذه عشان مثلا تعدل المؤثر الصوتي اللي انت تبيه. وفي عندكم يا عيال بنشيلها خلاص. وين؟ نشيل الإفكت، شلناه. في عندكم الصدى يا عيال بتشوفون الفرق. شوفوا doesn't come. شوفون كيف Success doesn't come. أحس يعني مو مرة جامدة. ننزلها الصدى. Success doesn't come easy. تشوفون تقعد كذا، ما يقعد كذا يعطي صوت خفيف، يعني يقعد يطول. Success doesn't come easy. It's تسمعون؟ ممكن نزود الصوت لأن أتوقع صوتها بنحطه. مؤثرات صوتية غالبا يا عيال ما تنسمع بالجوال،
فأنت لازم تزود الصوت شوي، تعدل عليها وشوف بالجوال، لأن البي سي ما يعطيك النتيجة الحقيقية. Success doesn't come easy. تشوفون صارت جامدة، والله صارت جامدة كذا، تشوفون Success doesn't come easy. لو تشوفون هنا في 3 كلمات بس نحن نحط على أول 2، لأن لو تحط على الثالثة تصير أوفر، تصير كلها مؤثرات صوتية. Success doesn't come easy. نبي نسوي صدى صوت لكلمة easy. Come easy. It's take come easy. easy نسوي عشان تسوي كت اختصار سي اللي هو سي، ولا تضغط من هنا تسوي اختصار هنا وهنا، ونضغط في عشان ننتقل لهذا، نمسكها وننزلها هنا. هذه حق الصوت ونخليها حق الصوت، صدى الصوت. هذه نخليها صدى المؤثرات الصوتية. Success doesn't come easy. It's taken by the تشوفون والله جامد. Success doesn't come easy. هنا تجي من يمين زي سلايد، في عندي مؤثر لها صوتي جاهز بوريكم اياه، اتوقع اسمه سلايد كليك. اي هذا يا عيال، اوريكم اياه، اسمه It's taken by the one who It's taken by the one بس ما يجي جامد الا اذا حطيتها في شو اسمه، الا اذا زودت له الصوت ولا حطيتها في الصدى. Success doesn't come easy. It's taken by the one ننزلها في الصدى بنشوف. Success doesn't come easy. It's taken by the one who truly It's taken by the one who truly deserves it. تحضرون. Success doesn't come easy. It's taken by the one who It's taken لازم نرفع صوته، هذا والله صوته منخفض مرة، نحط 8 ونشوف. It's taken by the one who truly deserves نحط 5 وبنسوي شيء يا عيال، ممكن أعدل على شيء بس. تجون أوديو كليب ميكسر، لا مو بذا، هذا أوديو تراك. في عندكم هذا رقم 3، هذا رقم 4. هذه بنزودها شوي أتوقع، هذه عشان طول الصدى بنشوف. It's taken by the one who truly deserves. تشوفون الحين الضغطة اللي في الأخير تطول. Success doesn't come easy. It's taken by the one who truly والله كذا صار جامد. It's taken by the one who truly المهم بعطيكم ترك، هذه دائما ارفعوا هذول الاثنين. الأخيرة الثالثة هي حق شو اسمه، هذه حق حجم الغرفة، هذه حطها كذا مثلا، وهذه حق الطول مثلا إذا طولت ولا لا، تبي الصدى يطول ولا لا. فعشان كذا قلت لكم حط الصدى في أشياء مرة، مثلا هذه أنت ما تبي تخليها تطول فأنت حطها هنا، هذه تبي تخليها تطول حطها تطول، وزي ما تبي أنت المؤثر الصوتي حطه. Success doesn't come easy. It's taken by the one who تشوفون صارت جامدة. الحين وش يبينا؟ هنا في اليد تختفي. أنا عندي مؤثر صوتي جاهز بس بوريكم كيف تجيبونه. مثلا قل له أبي مؤثر صوتي لاختفاء شيء تدريجي، مو تدريجي، يروح ويجي كذا، اشرح له هو يفهم الحالة. اختفاء شيء يروح ويجي بعدين يختفي، زي جليتش مثلا. لا ما نقول له جليتش لأن صوته سيء. هذول الأسماء: وش in out, appear and disappear, pop in, pop out, switch. يعطيك أشياء مرة. teleport sound, vanish sound. هذا أتوقع اللي عشانه طلع لي اللي عندي الحين. لا هذا اختفاء اللي هو لا انتظروا. vanish sound effect, glitch, specify, disappear. أحط هذه disappear يعني اختفاء. هو إذا حطيت هذه بيعطيك أي شيء. تشوفون زي ذا، تشوفون يا عيال صوته كذا يفقع الإذن، فأنت تقدر تعدل عليه زي اللي قلت لكم حق الحدة وذا. هذا مسويه بفمه وش زي ذا. تشوفون هذا ممكن يضبط. هم يعطونكم شو اسمه disappear، بكتب ديجيتال
يعني شيء رقمي، بقول له شيء رقمي ولا بكتب عن نفسي. تشوفون هذا هو، ترى انا اللي مستعمله اتوقع في الصوت حقي. بسأل شات جي بي تي بقول له شيء رقمي كذا، شيء رقمي يختفي بمؤثر صوتي له. هو اتوقع اعطاني اياه بدون لا اقول له ذي. تلاشي رقمي، تشوفون ايه ديجيتال فيد جليتش اس اس اي فانيش، يعطيك اشياء ما في. تشوفون، فانت تقدر تبحث هنا مثلا ديجيتال ديزابير، تبحث هنا وهنا، وبعدين خلاص مع الوقت بتصير عندك جاهزة. فأنت هذه تحتاجها لأول مرة، بعدين تصير عندك كلها تقريبا جاهزة كذا، تصير تبحث على مؤثر واحد أو اثنين. حبيبي ذا أغنية 10 دقايق وشو، والله ما أسمع. بنهد زفير بس. اي ذا اختفاء اللي هو حتى ذا جامد، بس ما يجي ما يركب اللي معنا. فديجيتال ذا هذا جامد، بس اتوقع عندي انا مسميه اختفاء. اختفاء ديجيتال، هذا زي الغبار كذا، نحطه هنا. Truly, اليد بدأت تختفي هنا. truly deserve. خلاص هنا نوقف سي قص، نشوف. Who truly deserves it. تشوفون جامد، بس يبيله يا إما نرفع له صوت يا إما نحطه في الصدى. وش راح نسوي؟ نقفل هذه زي ما قلت لكم، نرفع له الصوت 3. Who truly deserves. تشوفون صار جامد، بنحطه مثلا 5 عشان ينسب. Success doesn't come easy. It's taken by the one who truly deserves it. صار جامد والله، صار جامد. تشوفون تخيلوا كذا بدون دي، شوف الفرق. Success doesn't come easy. It's taken by the one who truly deserves. برجع. Success doesn't come easy. It's taken by the one who truly deserves it. عيال لا تنسون لا تستخدمون موسيقى بدون موسيقى، مؤثرات صوتية. والله حتى يا عيال لو عميل أجنبي بتسكته بالمؤثرات صوتية، حتى هو والله ما يلاحظ. هو يقول لك حط لي موسيقى كذا، إذا قال لك حط لي ويعني هو كذا ملزم، لا تحطه عادي. وإن ترك شيئا لله أو بخير منه. والله ما أعرف الحديث، بس هذا هو اقتباس يعني. الحين يا عيال تشوفون هنا تطلع حرف حرف. هنا عندي أتوقع شو اسمه جاهز، اسمها بليب. أنا مجهزها لكم عشان أنا ترى منظمها لكم عشان تعرفون. تشوفون تكست ساوند، تكست بليب ساوند، عندنا 2 بحطهم وأوريكم كيف. عندكم هذا Every day you're. نرفع له الصوت. Every day you're. تشوفون هذا. Every day you're. في عندكم الثاني هذا. فهذا ممكن لازم نزود له السرعة، نحطه 150 مثلا كذا. زرت هنا، بس يبي له صدى، هذا نحطه كذا. Deserve. نوقف هنا، نحذف ونشوف. Truly deserves it. انتظر بنشوف. Truly deserves. هذه نوقفها هنا، هذه بنخليها تبدأ من هنا. أنا ليش حاطها تبدأ من هنا بالغلط؟ Deserves it. خلاص كذا أتوقع كثير، ما نبيها تقعد أوفر يعني. بنشوف. He deserves it. تشوفون كيف صارت؟ عدلنا على السرعة، ما خليناها يعني. أنت زود السرعة نقص السرعة على حسب وش تحتاج، وشوف وش يطلع معك. Who truly deserves it. فبالأشياء دي يا عيال تزود سرعة تنقص سرعة، تسوي لو باس هاي باس، هذه تقدر تجيب مؤثر صوتي تخليه يتناسب مع شو اسمه حقك. زي هذا ما هو حق تكست أصلا، أنا مسميه تكست، هو هذا بليب بس أنا مسويه كذا. Deserves it. تشوفون
بنجرب يا عيال، نجرب على الثانية. Every day your هذا حق التيك اللي هو تيكينج، بس بشوف ممكن يضبط. deserves it. اي هذا ضابط بدون لا شو اسمه، بدون لا نعدل عليه. نزود له بس اتوقع الصوت بيجي جام. Truly deserves it. اي هذا جامد، بس نقص، كان 8 نحط 5 اتوقع افضل. Who truly deserves it. تشوفون جامد ذا ولا ذا نفس الشيء. فتشوفون الحين صاروا عندكم اثنين، وبعطيكم تريك حصري، امزح مو حصري بس ذي الكلمة انا دائما احبها. وش تسوون يوم تبون مثلا يكون عندكم مشروع وبتسوون بروجكت جديد مناسب يعني، وش تسوي انت؟ لا تقعد تروح تسوي المشروع من جديد وتصير تجيب مؤثرات صوتية من هنا الى اخره. وش تسوي؟ انسخ شو اسمه، وعلى طول انسخ المشروع وسمه باسم جديد، والمكان اللي تحفظ فيه المشروع مثلا انت يوم تسوي سيف بتحفظها في مكان، فانت ذاك المكان دائما روح له، سوي كنترول سي لنفس هذا المشروع، كنترول في وغير اسمه، وضغطتين عليه بيفتح لك زي ذا، بيفتح لك بروجكت زي ذا. فانت وش تسوي؟ احذف الصوت، احذف المقطع وحط المقطع حقك. والمؤثرات الصوتية وش تسوي لها؟ حطها من هنا، حطها يمين، وحط المقطع الجديد حقك هنا، وابدأ تشوف فيه وشوف وش تحتاج مثلا شو اسمها حق كتابة، تلقاها جاهزة عندك من هنا، سوي نسخ وتجي هنا وتلصقها على طول زي كذا. فبنرجعها الحين. Success doesn't come easy. It's taken by the one who truly deserves it. Every day you're faced with a choice. الحين زي ده خلاص ما نحتاجه، ممكن نحتاجه بعدين، نحطها يمين. Deserves it. Every day you're faced with a choice. هنا يا عيال في عندكم شوف، Every day عندكم كاميرا، نروح يمين ويا نسوي نروح شو اسمه، نروح وش عندنا هذه برودكت وش، بنجيب هذه مثلا وبنحط. لا تخليها تبدأ من البداية، خليها شوي من الوسط. every day you're تشوفون every day you're every day you're بس أحس صوته كذا خشن، فايش نسوي؟ نطبق عليها، نجرب أول شيء ننقص الصوت، ناقص 3 مثلا. every day you're every day لا فوق كل ذا وباقي، فايش نسوي؟ نحط لو باس أو هاي باس. بنحط اللو باس أول ونشوف. every day you're every day you're ننقص شوي نحطها 1000. every day you're faced توقع كذا صارت جامدة، تشوفون ما صارت مزعجة. every day you're ننقص شوي، هي أول شيء ننقص لها مرة عشان تعرف، عشان تتأكد إذا يعني يوم تنقص جالس ينقص ولا يوم تزود ينقص، عشان تعرف. every day you're faced every day you're حطها 0 كذا عشان تعرف. every day you're اي يوم تنقص بيصير. فأقول نحطها 600 أتوقع كذا، بنشوف. every day you're كذا جامدة أتوقع، ما هي مزعجة ولا شيء. شوف who truly deserves it. Every day you're جامدة والله جامدة. الحين عندنا هنا الجوالات faced هذه، عندي مؤثر صوتي لها، أوريكم إياه أول شيء بعدين نروح شات جي بي تي نسأل. كابشن ساوند هذا أتوقع، لا مو ذا اللي فوق، هذا حق شيء تحسه كذا شيء يكبر جرو. every day نحطها هنا، you're faced with a choice. تشوفون Truly deserves it. Every day you're faced with a choice. ويا عيال ترى تشوفون ذي المؤثرات الصوتية ترى أغلبها بتتعاد، يعني أنت ما راح تتعب، أنت تحسب في الأول كيف تجيب ذا بس والله شوف تقدر من ذا، بس من ذا اللي أعطيتكم جبت حوالي 80% من المؤثرات الصوتية. تبقى لك 20 ذيك الحالات اللي صعب كذا يعني صعبة ولا شيء، هذيك تبحث عليها في شات جي بي تي بس، وتصير عندك جاهزة بعدين خلاص، تصير المؤثرات الصوتية والله أسهل شيء. Success doesn't come easy.
It's taken by the one who truly deserves it. Every day you're faced with a choice. تشوفون كيف صارت. الحين يا عيال وش يبينا بنشوف. يا لومينا بس لومينا. A simple decision, في عندك هذه تروح يمين ويسار. بتحط سلايد زي كذا، بس أنا أتوقع بقول لكم وش أبي أحط. أبي أستغل كل شيء عندي. بنحط هذه سلايس، بس بوريكم كيف تعدلون عليها. بحطها عشان نعدل عليها الحدة حقتها وأدري إيش. أول شيء Alt بعدين سكرول عشان نحطها في البداية بالضبط. هي تبدأ تتحرك من هنا فنحطها هنا. a simple هذه تحريكة واحدة، هي بتثبت شوي هنا ترجع تتحرك هنا. decision, بدون لا تعدلون عليها، والله جد جامدة. a simple decision, فأنتوا يا عيال كذا بتصيرون تتذكرون زي دي، خلاص تتذكرون إنها تضبط مع كذا سلايد أو أشياء زي كذا، فبتصير عندكم جاهزة. والله تصير أسهل شيء. أنا في البداية كانت مؤثرات صوتية والله أكره، بس بعدين خلاص صرت أتحمس يوم أسويها كذا، بتعطي جو للمقطع. a simple decision, but it can change. الأخيرة نخليها سلايس. لا ما أبي أخليها سلايس، أبي أخليها شيء ثاني. But it can change. حطها هذه، بنرجع ورا. You're faced with a choice. في عندنا أتوقع سلايد مع كليك إذا تتذكرون هذه. It's taken by هذه نسخها، نجي هنا نحطها. a simple decision, but it نقدم شوي هنا. can change everything. والله شوفوا يا عيال جت نفسها مع الاختفاء. شوف Change everything. بعدين كليك وتختفي هذه. Can change everything. تشوفون والله المؤثرات الصوتية أفضل شيء يا عيال. الوش خلاص، هذه الوش زي هي ننسخها ونحطها هنا، لأنه ما استعملنا وش كثير. هي متى في عندك وش عندك هنا في الملف مخلي لك كثير، فأنت حط مثلا الأولى هذه، الثانية حط واحدة ثانية. بس إذا مثلا عندك اثنين بس في المقطع حط نفسها، فالمستمع أصلا ما راح يلاحظ المشاهد. بس إذا كانت عندك كثير عدل، لا تخليها نفس شو اسمه. Every day you're faced with a choice, a simple decision, but it can change everything. Success هنا isn't isn't lock حق القزاز، يبينا قزاز. أتوقع عندي جاهز. ها بتذكر وين. اي ساوند افكت انفي اللي هي يعني نيو بريكنج جلاس، هذه تحطوها هنا. قلت لكم والله بتلقون كل شيء هنا. نبيها تنكسر من هنا. lock. اي بس اللي يبينا شوي نخفض لها الصوت، الحدة حقتها لا نلعب فيها، لأن القزاز هو أصلا الصوت اللي نبيه في القزاز هو الحدة ذيك، فأنت نقص بس الصوت. lock. لا ننقص أكثر. ناقص 6 كذا، 6 توقعات. Isn't lock. والله جد جامدة. خلاص هذه ما نحتاجها. الحين يا عيال بنروح للخطوة الأخيرة. الحين تشوفون المفروض هذه حق صدى الصوت حق بس شو اسمه، بس تعليق صوتي. فننزل هذه هنا، هذه ننزلها نخليها في صدى الصوت حق المؤثرات الصوتية حقتها. تقريبا شوفوا كلها حاطها في صدى الصوت، وما في واحدة حاطها هنا، لأنه بعطيكم نشوف الفرق. Success isn't luck. تيجي كذا تحسها سيئة. Isn't luck. والله أنا ما صرت ما أقدر أستغني عن الصدى الصوتي إلا في مؤثرات صوتية معينة، عشان ما أزودها بحطها فوق. بس Success doesn't الأغلب نحطها في صدى الصوت. come easy. It's taken by the one who truly deserves it. Every day you're faced with a choice. choice نبي choice نحطها صدى. Choice. Choice. هنا
نضغط على اختصار C، لين هنا نمسكها ننزلها A3. اتوقع A3. choice. لا A3 ما فيها A4. With a choice, a simple decision, but it can change everything. Success isn't luck. لاك نبينا نسوي. Isn't luck. بنحطها من هنا isn't لاك وننزلها. في عندكم شيء ثاني تبون تزودون الصوت حق شو اسمه، الصوت حق المقطع 3 ديسيبل. تبي انت تزود ذا مثلا حق الصدى عشان تبين انه صدى كذا مرة، حطه مثلا 4 ولا كذا. Success isn't luck. Success على حسب. فهذا هو المقطع لكم قبل وبعد. يلا افضل قبل وبعد راح تشوفونه. وش سويت؟ لا خلاص. Success doesn't come easy. It's taken by the one who truly deserves it. Every day you're faced with a choice, a simple decision, but it can change everything. Success isn't luck. تشوفون يلا شوفوا الفرق. Success doesn't come easy. It's taken by the one who truly deserves it. Every day you're faced with a choice, a simple decision, but it can change everything. Success isn't luck. تشوفون كيف؟ هذا كان مقطعنا يا عيال. لا تنسون اللايك والاشتراك وتجون تليجرام عشان مثلا بنسوي سلسلة جديدة حق مقدمات اليوتيوبرز 3D. اللي يبي مقدمة نسويها يحط لنا رابط في التليجرام. ادخلوا التليجرام بعدين تلقون الشات وادخلوا. يلا مع السلامة. بنسوي صدى لهذه الكلمة. بيس.